ان شاء الله الف مبروك يا سيدي مامون. الله يبارك بعمرك يا ان شاء الله الف مبروك يا مامون بيه. الله يبارك بعمرك يا مزكي، ترى ماني نسيانك وحلوانك عندي. يا الله يخلي لنا اياك يا حق. السلام عليكم، مبروك ست فريال. عليكم السلام. ان شاء الله الف مبروك تقبرني، ان شاء الله الف مبروك يا حق. انا رايحة اخبر كل نسوان الحارة انه عرسك يوم الخميس الجاي. ها؟ عن جد عم تحكي؟ فريال بدها تتجوز؟ ايه ستي، ولا ابن عمها مأمون، وكتب الكتاب والدخلة يوم الخميس الجاي. يا الواه، شو ما بتستحي هاي فريال؟ هلا بعد الكبرى جبة حمراء؟ طيب ليش بدها تستحي؟ ليش؟ قولي لي سعاد خانم، هي جوازة على سنة الله ورسوله، ما فيها شيء. تفضلي خالتي ام زكي. يسلموا هالايدين يا خيرية. تفضلي مريم. يسلموا ايديكي. خيرية، ما صار شيء يعني؟ شو يعني خالتي ام زكي؟ يعني قصدي ما خبيتي لنا ببو؟ هيك خجلتيها لخيرية؟ ايوه انت الثانية كمان هي فيها خجل، ليش شوفي بعد جواز غير الحبل والولادة دغلي؟ ام زكي، هلا بس نخلص بدي اروح انا وياكي نشق على مرتخي، عم يقولوا لي تعبانة كثير.